السلام عليكم. إذا أعطيتك 100 دولار هلا بتجيب لي شغلة تذكرني بسوريا؟ طب إذا أعطيتك 200 دولار جيب لي شغلة بتذكرني بسوريا؟ ما بتحكي؟ لا بحكي. تفضل. شو رأيك بعطيك 1000 دولار وتروح معي؟ تطلع. يعني بدل ما أنا ربحك أنت بتربحني؟ ايه، باخذك على شيء مكان بذكرك بسوريا. عشان عم تحكي؟ إيه؟ بخطر. نعم. وأنت بتعطيني مصاري. نعم. والله أنا موافق، نطلع بالسيارة هلا؟ لا. بروح. لحظة لحظة شو طول بالك. أنا قلت لك بدي أجي على مكان سوري، أنت جايبني على أفران الدوحة الحديثة، فوين السوري بالسيرة؟ لحظة. خذ هين دوق وادعي لي. إيه صحتين صحتين. يي هي جبنة مشكلة يا أخي. صحة. صحة. شرفتونا ونورتونا، اهلا وسهلا فيكم. لك والله على راسي يا عمي ابو احمد. كل كاس عرب بدنا نشوفكم هون. لك على والله ما شاء الله، يمكن اطيب من الشام. 100 اهلا وسهلا. على عيني وراسي. نورتوا حبيبي. تفضل يا اخي. شو صار؟ مش هال1000 دولار اللي انا كنت بدي اخذها منك. أيوة. اخي سامحتك، بس عندي شرط، اخذهم هون على سوريا، ما عليه؟ روح على السيارة، روح شري. السلام عليكم، زوروا له هون افران الدوحة، عنده 3 فروع بالدوحة، على الاول اكله. باي.